من الدفاع معناها مش. اول شيء مهدي خليني نقول ما جبت حتى شيء هنا خاطر مقابله ما تستحقش باش نحضر لها على المستوى الفني لاني ما ريتش كوره اليوم. مالا شنو اللي صار؟ هاني نقول لك الى حد الورقه الحمراء نتاع المنتخب الجزائري كان واقف كما يلزم ولعب بالتشكيله اللي كان يلزم يلعب بها، والمنتخب الجزائري اللي لعب اليوم هو المنتخب اللي بحث كوت ديفوار ورينا معاه كوره عالميه نجم نقولوا كوره من اعلى طراز، ما لازمناش نحملوا المسؤوليه للملاعبيه ولا لعنتر يحيى في المركز هذاك ولا للبحث عليه. دقيقه بركه. اليوم في المقابله نتاع اليوم انا امنت انه الكوره ما تتلعبش في الملعب، الكوره تتلعب وراء الكواليس خلف الستاره، كرة تتلعب خلف الستارة، والمنتخب المصري لعب مليح خلف الستارة، لعب في دولاب كبير ياسر بينه وبين الكاف وبين الحكم. اتهامات كثيرة عليه تميم. باش نقول لك حاجة أخرى، أنا مانيش سمير هذه اتهامات كبيرة، شو اللي يخليك تقول الكلام هذا؟ أنا شيء اللي شفته نقول عليه، كوفي كوجا اليوم نجم المقابلة، وكوفي كوجا هو حب النتيجة تكون هكاكا، اليوم لو جبت 100 زيدان الصحيح الرسمي مش زيدان نتاع اليوم، على 100 روبرتو كارلوس، على 100 بلاتيني، على 100 مارادونا، تعملوا منهم منتخب ما نجمش يربح المنتخب المصري بالظروف اللي عاش فيها المنتخب الجزائري، ريت ماهزة اليوم ما ريتش كرة قدم، ريت لعبة كواليس. كان المنتخب الجزائري متضرر منها، نقول برافو للمنتخب الجزائري على المقابله البطوليه اللي قدمها، لانه بعد الورقه حمراء وبعد ضربه الجزاء المهزه اللي كانت فيها ما عادش تنجم ترجع للاعبين المقابله، حفيظ نحترم رايه، نحترم رايه نقول الملاعبيه حقهم يتمكنوا من اعصابهم وكذا، ما عادش تنجم تتمكن من اعصابك في ظل الظروف، لانه منذ الدقيقه الاولى وبدا الحكم ضد المنتخب الجزائري يلعب في لعبته القذره ضد منتخب جزائري، نقول انه المنتخب الجزائري قبل بعام ربح منتخب مصر بثلاثه، منتخب مصر لعب كامل تشكيلته، ومنتخب الجزائري ربحوا في درمان وكان الاحق بالتتويج، في الصيف الجاي كان عشنا المنتخب المصري قاعد في داره والمنتخب الجزائري مش يلعب كاس العالم. لا لا. هذا سماحني